جربتوا السلطة هاي قبل هيك؟ هلا وقتها، خصوصاً إنه هلا موسم الفراولة، ولا أطيب من هيك. وصفتنا باختصار: البداية مع ال dressing، زيت زيتون، ليمون مع برش ليمون، وخردل، وهون أنا اخترت معلقة كبيرة، وما يعادل معلقة كبيرة خل بلسمك، نص معلقة كبيرة عسل، والبهار ملح وفلفل، و mix. هيك جاهزة على التلاجة. وهلا العنصر الأساسي الفراولة، كل وحدة والباقي على الفرم. رح أفرم كل الكمية. خيار، mix جرجير ونعنع والفرمة خشنة، جبنة حلوم مكعبات صغيرة، وللقرشة جوز قلب، ما تطحنوه افرموه. يلا نطبق السلطة. رح أنزل المكونات الخضراء أول، فوقهم الفراولة، الجبنة، بعدين الصوص، وقلبوهم كتير كويس مع بعض. ما بتتخيلوا النكهة والطعم بشهي القلب. وآخر شي جوز القلب. شوفوا هالمنظر، هيك جاهزين. تفضلوا معنا، صحتين.